لتكون من المنذرين إنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها استمعتم أيها السادة إلى آيات الله البينات. معلم القرآن تلا على حضراتكم فضيلة القارئ الشيخ الشحات محمد أنور، قارئ الإذاعة والتلفزيون بجمهورية مصر العربية، وقارئ القرآن المرتل بإذاعة القرآن الكريم، والمقيم بكفر الوزير مركز ميد غمر. تليفون المنزل 88 دندير، على مكبرات الصوت والإنارة لصاحبها شوق علي موسى بزفتة شارع الجمهورية وفرشة المدينة الكبرى، إدارة المعلم عبد حامد بسنباط. وشكر الله سعيكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله.